السلام عليكم جميع الطلبة والطالبات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نكملوا لي نوسيون بريليمينير دو كريستالوغرافي جيومتريك، وبالضبط غادي نشوفوا لو موتيف لي نو ولو ريزو بونكتيال. كيف شفنا قبل كنا شفنا لاماي، دابا ان شاء الله غادي نشوفوا لو موتيف. عندنا لو موتيف كريستالان اي لونسومبل دي زونتيتي كونتوني دو لاماي، يعني لو موتيف كريستالان هو مجموعة ديال لي زونتيتي كتكون في لاماي، وهاد لي زونتيتي اما كتكون عندنا دي زاتوم ولا دي زيون ولا دي موليكول. الى قلنا بان دي زاتوم باغ اكزومبل لو فير الحديد ولا لو كويفر سي او ولا الفضه، ولا دي زيون باغ اكزومبل ان ا بلس ايون الصوديوم ولا سي ال موان ايون الكلور، او دي موليكول باغ اكزومبل اش دوزو غلاس. وهاد لونسومبل كتكون ريغولي دو موتيف اي ابلي ريزو كريستالان. يعني هاد لو موتيف الا كانت عندنا بواحد الشكل منتظم كنسميوها ريزو كريستالان. باغ اكزومبل بحال هذا، بحال ريزو بونكتيال بلون، هادي تتسمى لنا، هادو كيتسماو لنا عقد، يعني كتكون بواحد الشكل منتظم. مازال عاد غادي نشوفوها ان شاء الله. دابا غادي ننتقلوا لي نو هما بالعربيه العقد ولو ريزو بونكتيال. عندنا لاغونجمون تري دومونسيونيل تريبلومون بيريوديك دي نو دان كريستال سابيل ريزو بونكتيال. يعني قالك في هذه الجمله قالك بان الترتيب ديال واحد الثلاثي الابعاد. شنو هو ثلاثي الابعاد؟ تيكون يعني تيتكون من ثلاث محاور اكس ايغريك زد تريبلومون بيريوديك، يعني كيكون تريبلومون بيريوديك. تريبل تنقولو هو بحال دابا مضوبل على ثلاثة. دي نو دان كريستال سابيل ريزو بونكتيال، يعني كنسميوه ريزو بونكتيال. ان شاء الله دابا نشوفوا هاد الريزو بونكتيال. بحال دابا هنا في الشكل هذا، الا لاحظتوا معايا في هذا الشكل هذا عندنا هذا اللي كيتسمى لنا ريزو بلون دو موليكول. علاش سمينا ريزو بلون دو موليكول؟ لان كيتكون عندنا من واحد الموليكول ا بي سي. يعني كنعرفوا بان موليكول، حنا تنعرفوا بان موليكول هي اللي كتكوننا من ذرات مختلفه. يعني عندنا ا بي سي كتسمى موليكول، وعندنا كنلاحظوا بان عندنا لاكس يغريك لو فيكتور يونيتير ديالو بي، لاكس اكس لو فيكتور يونيتير ديالو لا. ولا كيتسماونا الا و بي كيتسماونا سو سون لي فيكتور دو باز دو لاماي اوريجين دو ريزو. دابا عندنا هاد الريزو بلون دو موليكول، كننتقلو للريزو بونكتيال بلون. كيف كتشوفوا عندي هذا هو الريزو بونكتيال بلون اللي كيتكوننا من دي نو. ولا لاحظتوا معايا هاد الريزو بلون دو موليكول راه منو جبنا هاد الشبكه هادي اللي هو ريزو بونكتيال. لان علاش؟ لان ريزو بونكتيال بلون هنا كانوا عندنا لي موليكول، كتلاحظوا هنا لي موليكول غومبلاسيناهم با دي نو، يعني درنا دي نو. Les différents nœuds du réseau ponctuel se déduisent d'une origine par des translations de type. يعني عندنا من واحد العلاقة اللي هي T كتساوي U A plus VB plus WC. ان شاء الله مازال غنشرحوا بعدا هاد الجملة شنو كتعني لنا. قالك les différents nœuds du réseau ponctuel se déduisent d'une origine par des translations du type T اللي كتساوي لنا U A plus VB plus WC. دابا انا الا بغيت هنا واحد العقده، بحال دابا ناخذ مثال هاد الان، ني باش غادي نعرف انا هاد الان خصني ندير ترانزلاسيون. شنو كتلاحظوا هنا دابا الا بغيت انا ندير، الا بغيت ندير الاسقاط ديال هاد العقده هادي، ندير الاسقاط ديالها على الاكس وعلى الايغري. دابا هاد العقده هادي الا درت الاسقاط، هانتي الا شفتوا معايا هاد لو فيكتور يونيتير ا،
الا رديتو بالازاحه هنا شو غادي يعطيني؟ يعني بحال اللي كانت تسمى نزلت بوحده. يعني الان هنا بحال اللي نقولوا بان اكس، حيت عندنا احداثيات اكس ويكريك وزد. يعني احداثيات ديال اكس شحال هو؟ واحد، يعني نزلت بواحد. عندي الازاحه ديال هادي جبتها لهنا. نعاودو نشوفو الازاحه ديال بي هي هادي، الازاحه ديالها غادي نجيبها لهنا. يعني مشيت بواحد جوج ثلاثة، هي هادي. يعني مشيت بثلاثة، يعني في الايكغيك هو ثلاثة، وفي الزد شحال عندنا؟ لاك الزد ما كاينش، يعني زيرو. يعني تنقول بان هاد العقده ان لو نو الاحداثيات ديالها ولا لي كوردوني ديالها هما واحد ثلاثة زيرو. واحد هو او، ثلاثة هي في، وزيرو هي دبلفي. علاش زيرو؟ لان قلنا لاكس زد ما كاينش. باش نفهموها مزيان، يعني هادي باش جبناها باغ ترانزلاسيون. حنا قلنا درنا لا ترانزلاسيون. هاد الان شفتو هاد الفيكتور هذا جبناه هنا بحال اللي هبطناه بواحد، يعني الاكس راه في واحد. جبنا عاوتاني فيكتور بي هو هادي مشينا بواحد جوج ثلاثة، هي ثلاثة. الزيد ما كاينش هو زيرو. غير باش تفهموا، لان راه الاسقاطات في الكريستال راه ما كتحفظش، راه باش نعاودها ونقولها راه ما كتحفظش، راه خصها تفهم غير باش تعرفوا مزيان. يعني قلنا هاد العلاقه ديال الترانزلاسيون هي فاش غادي يبقى يقولك في التي دي انديكسي لو رونجي ريتيكولار، راه خصك تستعمل هاد العلاقه اللي هي تي. شنو كتساوي لنا؟ يو في ا بلوس في في بي بلوس دبليو في سي. عندنا قلنا ال A, B et C sont les vecteurs de base de la maille origine de réseau. يعني هما اللي تيكونوا لي فيكتور دو باز، ولا الا ما فهمتوش لي فيكتور دو باز هما لي فيكتور يونيتير. بحال كيما كتشوف انت اكس كتبعو المتجهه اي بالمتجهه، راه بحال هكا هو ال A و B و C ce sont des vecteurs unitaires. عندنا U V et W sont des nombres entiers relatifs. هاد U و V و W راه كيكونوا عندنا اعداد طبيعيه، باش اللي يخرج له شي واحد بالفاصله غير ما ديرهاش للاستاذ، لان راه غادي يضحك عليك بهذا المعنى. لان قلنا دي نومبر اونتي غولاتيف. شنو كتعني غولاتيف؟ يعني ممكن تكون بوزيتيف ممكن نيجاتيف. حتى الا كانت شي نوع خرجات بحال هكا شي ناقص واحد ولا ناقص جوج عندك تستغرب، لان قلنا راه ممكن تكون بوزيتيف ممكن تكون نيجاتيف. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي رونجي ريتيكولير اي لي بلون ريتيكولير، وراه هما اهم حاجه، هما باش كيبداو، هما الفقره المهمه اللي عندنا، وهما اللي كيتحطوا في ليكزام. من تما كيبدا ليكزام. ما تنساوش تشتركوا في الفيديو، اشتركوا في القناه عفوا، بارطاجيو فيديو مع اصدقاء ديالكم. نتمنى تكونوا فهمتوا. الى اللقاء في فيديو جاي.